السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الرابع والأخير من شرح درس أناتومي فيزيولوجي بيكودونتير. في هذا الجزء الرابع غادي نتحدث على لا دونتور ميكست اي لا دونتور بيرمانونت. آخر جزء من الشرح ديالي اللي هو الجزء الثالث تحدثت فيه على لا كرونولوجي ديرuption دونتير، يعني من 6 mois حتى ل 2 ans. Donc قلنا في 2 ans et demi l'ensemble de la denture temporaire est donc en place avec un total de 20 dents, soit 10 par arcade، يعني 10 ديال السنان لا arcade. l'arcade هو هذا، دونك كيكونوا 10 لتحت و10 في الفوق. مفهوم؟ هادو كنسميوهم لي دون طومبورير، يعني عندهم غير واحد المدة معينة وغادي يتبدلوا يتحولوا لي دون بيرمانونت، يعني دائمة، يعني السنان ديالنا اللي كاينين عند الانسان البالغ. دونك هاد الدونتور ميكست كتعني انها مخلطة. شنو اللي مخلطة طومبورير اللي كتكون سنان الحليب دون دو لي، ومخلطة مع دون ديفينيتيف هي لي دون اللي دائمة، يعني اللي كتبقى دائمة كتكون عندك ملي كتكبر. Donc entre 6 et 14 ans on parle de denture mixte، يعني هاد الدونتور ميكست كتكون خليط ديال سنان الحليب وسنان السنان العاديين، كتكون عندك بين 6 سنين حتى ل 14 عام. دونك فهاد لا بيريود هادي كيكون السنان ديالنا مخلطين بين البيرمانون وبين الديفينيتيف. دونك غنشوفو هنا الدونتور بيرمانونت. ملي كنقول دونتور يعني راه كنهضر على السنان. Donc denture permanente. Denture permanente, cette dentition sera en bouche dès l'âge de 12 ans ou 13 ans. يعني امتى كنبدل السنان كاملين ديال الحليب، كنبدلهم من بعد 12 ans كيولي السنان ديالي كاملين permanente avec l'éruption de la deuxième molaire permanente، يعني كيولي عندي la deuxième molaire. الأول كتكون غير première molaire، دابا كتولي la deuxième molaire permanente، يعني دائمة. Donc les 28 dents de l'adolescence sont complétées par l'apparition des troisième molaire que l'on appelle dents de sagesse. يعني 12 ou 13 ans كتنبت ولا كتنوض deuxième molaire permanente، يعني و après l'adolescence، يعني في l'adolescence كتولي عندك troisième molaire que l'on appelle dents de sagesse. Les dents de sagesse peuvent commencer à pousser vers 16-18 ans. درس هاد العقل كتبقى تنوض من 16 حتى 18 سنة. دونك هاد لاباج هادي كتبين لينا من لي دون طومبورير اللي هما لي دون دو لي، يعني سنان الحليب اللي قلنا كينوضو من دو 0 à 6 ans، يعني كما شفنا قبل 6 mois 12 mois après 2 ans et demi après 6 ans، يعني كل مرحلة هاد من 0 حتى 6 ans كيكونوا عندنا لي دون دو لي. من 6 ans حتى 12 ans كيكون عندنا دونتور ميكست مخلطين. شوفوا هادو لي بلورانج يعني لي دون دو لي، هادو لي بالموف يعني لي دون طومبورير، يعني باردون ديفينيتيف، يعني هادو لي دون ديفينيتيف، هادو لي دون بيرمانونت. دونك هادي كنسميوها دونتور ميكست لانها جامعه بين temporaire و permanent. Les dents temporaires sont remplacées par les dents définitives. هنا هاد لابارتي الثالثه هي ابري 12 ans، يعني من بعد 12 عام كيكونوا عندي كنكون بدلت كاع السنان ديال الحليب ديالي، يعني كيكونوا كاع السنان سون ديفينيتيف. دونك كاين 3 د المراحل، كاينه لا دونتور طومبورير، دونتور ميكست، دونتور ديفينيتيف. Ou la conclusion ديالنا. Donc la cavité buccale est utilisée tous les jours et pourtant on connaît mal son fonctionnement. يعني حنايا كنستعملو الفم ديالنا يوميا ولكن مالوغوزمون ما كنعرفوش
ما كنعرفوش الوظائف الأساسية ديال هاد الجهاز هذا. Son rôle est fondamental puisqu'il permet en premier lieu de se nourrir. يعني أول حاجة أول وظيفة هي أنه به باش كنقدروا ناكلوا. Mais pour les activités quotidiennes, oublierait presque que les dents, aussi bien que les gencives, peuvent faire l'objet d'attaques de micro-organismes pour se développer en pathologie plus grave. يعني كنساو بأن راه لي دون ولا جونسيف راه حتى هما كيقدروا يتعرضوا لبزاف ديال بزاف ديال الأمراض اللي هما صعب بزاف. داكشي علاش خصنا نحافظوا على السنان ديالنا، نغسلوهم مزيان ونقيوهم الا كانت فيهم السوسه ونمشيو عند لي دونتيست باش نقيو نتهلاو بسناناتنا لان هما السبب ديال بزاف ديال الامراض من بيناتهم الامراض في الجهاز الهضمي. وكذلك امراض التسوس ديال الاسنان راه كتسبب مجموعه اخرى من الامراض الخطيره اللي كتشكل تهديد على الصحه ديال الانسان. هكذا كنكونوا سالينا هذا الدرس هذا. نتمنى تكونوا استفدتوا والدرس القادم إن شاء الله.